اللهم صل على سيدنا وسندنا وحبيبنا ورفيعنا وأرفعنا محمد أنورنا محمد وأطهرنا محمد وأعلمنا محمد وأعملنا محمد وأحملنا محمد أزكانا وأتقانا وأصفانا وأجلانا ومولانا ومولانا محمد. اللهم صل على من هو أنور الخلق أحب الخلق أمد الخلق أجدر الخلق عند الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل محمد وجمال محمد وكمال محمد يعول محمد ومآل محمد وماضي محمد وآل محمد. اللهم صل على ولد بلد جلد محمد وعدل نسل وصل جدل محمد عزم محمد وبزم محمد وجزم محمد وسنة رسم محمد وحلف قسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه.